لدك خاصي حاجز يعني حد حواتنا وزي تردكم أي زخدر يهوتكم مريح خدي بس صبوا قيم سوقا مساها أنا قدر فتوني مساين وركوت سجمر يكون أنت جميل كفتح ويا عين مليني كون أنت تفتح استجميل زلقي جنس دق قصدوريالي دق خاصي تعوين تغيرك دق خاصي هامدي دق خاصي تأميدو قد سويريدو أنا قاوزي سبا يريني كتما خيلي ينسب كم زين دس راح عندنا أبو تلمي يقراو تيزيني فنتاي حرج كم يقرن كم زوات قال لي أنا مش بولت كذا تحزي بلي ويقرش كم زي زبهان أيفل تناني زي زبهان تاريخ يفلت أنا سي حاجز ونحواتي معرف لو نح ما أصبون كزارة يكون حاجزني بك أخون وديك عقب سيئنا بك أماريرني هي وتكويني بحصير مالتي دقي حجزيليو كم تفعل يجي عند درب 4 عام السوق كم فلالش أنا بوازا إلي قلعو 5 إلي أتي عمي ساقم ساقميريا ناخو أورياتني يمزقبني دننسو الممهران يمزقبن مسألة برنعتي صريتني أخي مستنصري زيادة حاول تخاري أخي كما يكبس قبر أو زي تأخي واركود كم هرأي بناسي ناي مزحف كإله دريزة كإله ناشر الشراء كإله نمزي أفهم قاطين زي تزرعس كل نقر كإله بعدها تمهر اللي تعمل اللي ممهر نهاتني تمهر عن أي تمهر أن نهاتني ده خرأي توحيد ابني شفينا والثقة تصدق خمني نعم أنت تقرأ اللي ده حتى يعني هيتري أن تسقمن الثق تناوش تيريا ترقبني ودكم تيمهر السو ما استمرتي هذيو أمنا منقصي أو من منقصي زخفلي ولد ساوش دشت ساعتي زمهر قاوش دشت ساعتي عطوني رجزة أجزع عطوني يخفت على نيران كان شلو دحرق قابلة أو زي مهر مزون قلعو كافرك معطوني مهروتي حد قالاتي قالينا وديون مساي كم تمرتفد سنويات ما نيز فضل خذي تمكن شلو بتعمل هي المس مرات ري نقصي وهي تمكن شلو بتعمل هم نسقمتي بتعمل كراجة ده هم يكون خافين بتعمل تهم تبلعي بتعمل عسئي خيل يبكي فاذا جنيرو أنا يمشي تقوين ببسوا من يمزق عيرو لا يمشي تقوين عقصهم يرفض أنا هذا ساعتي إذا أطو